السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اش كتعاودوا؟ يعني نتمنى ان شاء الله يكون كلشي بخير وعلى خير. معكم اخوكم محمد مشرف، نعم، على لاباج اصلاح الهواتف عند محمد. لي الشرف انني نكون معكم اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو اللي كنقولوا فيديو جديد ان شاء الله. انا ديما معكم، كل يوم جديد ان شاء الله باش نبدا نسجل معكم فيديوهات جداد باش نوصلوا افكار جداد ان شاء الله. هذا غير فيديو ان شاء الله غادي يكون هو تعريفي شيئا ما على لاباج ولا المعلومات اللي تنقدموا لكم اليوميه. كيف كتعرفوا ديما ان شاء الله عندنا الجديد، وديما اي حاجه عرفناها تنوصلوها لكم. لا انا لا الطاقم اللي معايا ان شاء الله. بالنسبه للاخوان ديما حتى هما اللي عنده شي حاجه جديده تيحطها لكم بلا ما تيبخل عليكم. وبالنسبه للاسئله ديالكم اللي هي كثيره وكثيره وكثيره بزاف، كنحاولوا ما امكن كنجاوبوا على كل شيء. يعني عمر شي واحد ما جاوبناش عليه، يعني اي سؤال تيوصلنا في لاباج ولا في التعليقات تنحاولوا ما امكن اننا نجاوبوا الكل، غير باش تيكون داكشي يعني اي واحد تنخليوه بالخاطر ديالو. يعني ما يمكنش نكونوا انحيازيين نجاوبوا هذا وما نجاوبوش هذا، لا بالعكس. يعني اي سؤال تيطرح علينا الحمد لله تنحاولوا ما امكن تنجاوبكم عليه. وبالنسبه لهاد الفيديوهات اللي غادي نبداو نديرو ان شاء الله، غادي يكونوا مجالات مختلفه، بالنسبه للتليفون، بالنسبه للهاردوير، لا بالنسبه للسوفتوير، لا بالنسبه للمشاكل اللي كيعاني منها الانسان بشكل يومي. كاين عده مشاكل بالنسبه للشارج، بالنسبه للتاكتيل، لي زافيشور، بالنسبه للهواتف اللي تيطفاو غير بوحدهم، بالنسبه للماء. يعني هو واحد النقطه اللي بغا نشير ليها بزاف بزاف بزاف. التليفون اللي تيقيسو الماء ما تيتصاوبش، كيتصاوب كاين مشاكل. اللي كيتصاوب وكينجح هو داك اللي ما تيقاسوش الماء بزاف، يعني غير واحد شويه تتقاس واحد نسبة قليلة، واحد النسبة ديال 3% حتى 5%. ما التليفون اللي تيقيسو الماء وتيشرب الماء 100% بلا ما تبخر راسك. كذب عليك كذاب يقولك انا غادي نصايبو، غادي يصايبو، ماشي ما غاديش يصايبوك اليوم، ولكن غدا غادي تلقى فيه مشكل اخر. الا صايبك اليوم المشكل انه ما كانش بقى كيتسارجا، راه غدا غادي يمشي لك الريزو. الا صايبلك اليوم الريزو كان مبقاش تيشد الريزو مزيان، غدا غادي تلقى مشكل في الشارج. كذلك عاوتاني صايبولك من لاشارج، غدا غادي تجي تلقى الباتري كان كيدي فيه نهار، الغد ليه ما غاديش يبقى كيدير لك نهار، وليد ديرك غير 4 سوايع، غير ساعتين، غير ساعه. هكا مشاكل كثيره وكثيره وكثيره بالنسبه للتليفونات اللي تيقيسها. لهذا نصيحه مني، التليفون الى قاسو الماء بزاف بلا ما تحاول تصايب، قلب لك على تليفون وهني راسك. بالنسبه للناس اللي كياخذوا التليفونات كيقول لك بان راهم خاص، غادي نشريهم بثمن رخيص باش غادي تستافد. عمرك تشوف تليفون كبير تقول صافي راه هنا نبات؟ قبل ما تشري تليفون قلب عليه مزيان، قرا عليه مزيان، سول عليه مزيان. فهمتيني؟ الا سولتي مزيان غادي تعرف العيوب ديالو، تعرف المشاكل ديالو. ماشي غير تليفون يلا بان في السوق صافي نمشي نشري. كاين تليفونات نحطوهم مره تنحطو تليفونات في لاباج، كنحطو المعلومات ديالهم، كنحطو عليهم كلشي. الناس كاين اللي تيدخل كيقول لك هذاك راه شينو،
هي سيدي راه شينوا، راه مصنوع في الشينوا، ولكن راه جودة عالية. انا دابا كنصور بتليفون شينوا، مصنوع في الشينوا، مونطي في الشينوا، كلشي من الشينوا. فين كاين المشكل؟ علاش انا ما نمشي نقلب على تليفون لي ما مصاوبش في الشينوا؟ قلبت انا على تليفون مصاوب في كوريا. كوريا راه بيديهم راه كيحطوا لك غير هذاكشي اللي بغا، ما تيحطوش لك تليفون اللي انت راضي به. كوريا راه كتصاوب عفوا تليفونات كتصايب حتى هي، تصايب لك المزيان وتصايب لك العادي وتصايب لك غير اللي بغات. تصايب لك تليفون مزيان غتصايب لك تليفون مزيان، تصايب لك التليفون ديال الو تعدي به الله يعاون راه غتصايبو. لهذا نصيحة، قبل ما تشري التليفون سول عليه، سول حريفية، سول اللي خدامين به. شحال من واحد تيشوفني تنتقد انفينيكس، صيرو لا كلمة، مقدرش نزيد شي كلمة أخرى. تليفون لا تليفون ما هو والو. اللي بغا ينتقد ينتقد، ولا ما بغاش ينتقد شغلو هذاك. اللي يعجبو الرأي ديالي راه غيدير به، واللي ما عجبوش بصحة والراحة زيد شري. ملي تكمل ديك انفينيكس توقف على كلامي، وديك الساعة جي سولني. شحال من واحد كنشوفو كيقول لك انفينيكس زوينة مليحة، هذا كدور الايام كنجي كنلقى طارح سؤال في لاباج: خويا انفينيكس عندي كانت خدامة غاتطفات، ما عرفتش المشكل مناش. خويا كان طاكسي الخدام شو حبس مبقاش بغا يخدم. خويا ما فيش شهور ترسات ليا، ما عرفتش الثمن ديالها شحال دايره. هو داك النهار كنتي كتنتقد وكتقول انت كتعير انفينيكس، انت هادي. انا ماشي تنعير ماشي حتى شي حاجه، بالعكس غير كنبغي نوعي الناس بان باش تعرف بان راه واحد التليفون راه ما صالحش. نصيحه لك، التليفون راه ما خدامش ليك. بغيتي تليفون الخدمه عطا الله الشركات، عطا الله. راه كاين شاومي، راه كاين سامسونج، كاين ايفون، كاين هواوي، كاين بزاف التليفونات. ماشي بالضروره تمشي لشركه مشهوره باش تاخذ تليفون. ماشي شركه مشهوره باش تقول صافي خديت التليفون صافي راه شي حاجه. سامسونج مؤخرا داير تليفونات مزيانين، هي كتلعب في حاجه وحده في الديزاين، كتلعب في الديزاين صافي. سامسونج لا علاقه، الديزاين اللي لعبه به سامسونج. وما باش تجي الخدمه وهادي، كاين تليفونات جهد من سامسونج، كاين تليفونات جهد من ايفون، كاين تليفونات جهد من هواوي، كاين بزاف. جيت نطرق معكم في هذا الموضوع خصني ليه بزاف، اللهم نخليو كل حاجه بحاجتها. جينا اليوم غير باش نعرفوكم بالحيثيات ديال لاباج واشنو غادي يكون ان شاء الله. حنا ديما معكم، يعني اي حاجه جديده، اي حاجه عرفناها، اي حاجه كنحطوها لكم، ما كنبخلوش عليكم. يعني ما كان يعني حتى شي حاجه ما تنخبيوها عليكم. يعني اي حاجه بانت لينا تنكونوا سباقين باش نحطوها لكم، واي معلومه وحلتوا فيها كنحاولوا ما امكن نجاوبكم عليها، يعني باش نخليو الناس تعرف، تكون على درايه بالمواضيع ديال الهاتف النقال بصفه عامه. يعني راه كاين ناس اللي ما لقاتش لي يرشدها، وما لقاتش لي يعطيها يد المساعده، وتكون على علم شنو كيوقع. الفيديوهات غادي نديروهم ان شاء الله ماشي على اساس باش نربحوا منهم، ولا اساس باش نقول لك تابونا معايا في لاشين ولا دير بارطاج لاشين. هذا خير مني. بغيتي تبقى
تبع لاشين ديالنا، مرحبا بك تابونا لاشين باش يوصلك معلومات. يعني اي حاجه حطيناها غادا تكون عندك بلا ما تحاول تقلب عليها ولا هادشي اللي كاين. واش غادي نقول لكم، بصراحه كاين بزاف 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 ما يتقال. داكشي علاش غادي نخليو كل مره ان شاء الله نبقاو نحطوا لكم المعلومه، وكل مره غادي نبقاو نطرقوا لموضوع جديد ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو عندكم، و بالنسبه لاباج ديروا مشاركه ليها حتى هي، باش اللي ما عرفش لاباج يزيد يسجل معنا وتوصلوا معلومات جديدة ان شاء الله. ونتمنى لكم التوفيق والنجاح. اللي عنده اي سؤال يطرح السؤال ديالو مرحبا. لما كان سميتو حنا ما عمرنا شي واحد ما قلنا ليه ما طرحش السؤال. اي سؤال عندك طرحه في لي كومونتير في التعاليق، وان شاء الله راه في اقرب وقت نجاوبك ان شاء الله. ما جاوبتكش انا راه كاين الاخوان ان شاء الله اللي يجاوبوك. مسيرة موفقة للجميع ان شاء الله، ونهاية اسبوع موفقة، و نهاركم مبروك. تبارك الله عليكم. كان معكم اخ محمد مشرف العام على رب.